عده. ليش الاوده بقرب سيفه علي بارده؟ واللي جزيته بعطف لي جازني بالرده. دفيان دوم بدف منكم صحت بارده. لا بد علي الزلف لن دايهم بيده. الله. يا اخوي بالك تظن مالي ربع شافله، يا اخوي بالك تظن مالي ربع شافله، يا حيف هذا الوقت سكن بكبر شفله ما دريت كلك دغش صدق يا خي. شافله مريت بيكم يا خي ورجا المودة وطب. نعم. ناسين انا لكم طيبة وشفاقه وطب. يا عوز لي صاحب هم وجاني وطب. نشتافق اللي بتشر والجرحان شفله. الله جميل جدا جميل. انا طفرتك من قصيدة الموال حتى. لا على راحتك، انا على راحتك، كلك ابداع استاذ عادل، بس احنا نتذكر ذيك الايام وقصائدك. الان يعني اذا اريد اذكرك يعني القصائد الاخيرة، كاتب شيء تتذكره؟ اي اكيد. نعم. اكيد. والله انا اشدكم او لا، خلينا نبدا الموضوع ما يخلص. ماشي يلا على راحتك. يا صاح روحي قضت ما ادري الجرى ما لها، من جور هم الوقت كل صاحب ما لها، ناديت اهل الكرم ايدي شح ما لها، شيل نروح نزل ميزانها وقدرها، انا الاميز كنت ربع ووزن قدرها، حلفيت بعضهم قسم ب 17 قدرها، ايد لمتها لهم واجب علي منه. الله. انا شتكم يا اخو تفاجأت الوسع بعد كل حيل ما ظل ولا شيء، صفت بتشول روحه وهي من قطع، وعلي كل الطلايب صفت صفوف، يا نبعة شجاها وماتت النبعة، يا ما مش ما يبيها ولي الخير، يا ما مش ما يبيها ولي الخير. الله جميل جدا. الحجة تركز عليها استاذ حتى بكتاباتك هاي الاخيرة. ايوه هكذا. باقي على المفردات. السبب؟ السبب هو نشأنا استاذ سيد. نعم. نشأت نفسي. نعم. انتم الوسط الاعلامي ضابط عن شيء حقيقي. فعلا. اي شوية تحدث عندكم الامور. لان اللي يفوت قديم يتيه. احنا ما على قولة الاخوان المصريين فات قديم وتاه. احنا ما نريد نتيه، فلازم نتشلب. مرات في الحسه مريوده حتى توصل بها شيء. احنا قبل تسجيل الحلقة سولفنا وياك خارج الاستوديو. نعم. ذكرنا قمره غربت. هي لها سالفة. اكيد اكيد. نعم. هي شخصية قلت انا يعني احكي لك حكي. اي يا ريت. اي من كثر عزوبيتها وكرمها والى اخره. معزبه. ما هذا واحد يوصفها يعني؟ لا اجت اختها ترثيها. اختها توفت. ايه. فاجت ترثيها تعرف اختها. هي نفسها طيبة معزبه. معزبه وكل المواصفات لامراة عراقية ايه. اصيلة جنوبيه. بيها. بيها. زين. فاجت ترثيها، شو تقول؟ يعني حقيقة هذا البيت دائما يستوقفنا يعني. نعم. تقول مشت قمره وخذت شفشيرها وياها. اي. اخاف نعدر بخطاري فاح. الله. مغربه للنجف مغربنا وياها. يحفرون اللحد واندفن وياها. الله جميل جدا. صير حساب واسمع كل حكاياها. الله الله. راحت للطبيب ورحت انا وياها. يا عدالة تطيب واجي وياها. ناشوف الوصف. يعني هي قريب عن النعي استاذ عادل لو اكيد اكيد. نعم. هي سوالف امهاتنا. اي ايا سلت ورد وكتارها تين. ايا نبعت ورد وتكت رياحين. اصابعها جقايل للصلاة. الله جميل جدا. استاذ سمير احنا مع جل احترامنا هسه شبابنا المبدع إيه. لا هي يعني احنا نفتقر هاي المفردات. نعم حقيقة. لا احنا دائما ما نستذكر ذن المفردات. احنا الجنوب والوسط. يعني هناك امراة هي ما يعني ما تشوف ضريره. نعم. وعلى قولة اهلنا عندها يعني شناين على قولتنا، والشناينه مو زينة. راح اكمل لك هاي السالفة لكم السادة المشاهدين بعد الفاصل. مشاهدينا الكرام فاصل قصير راجع لكم.